السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جبنا لكم مجموعة من السيارات المستعملة للبيع بارخص الاثمنه. نبداو على بركة الله في اول سيارة اللي معنا اليوم اللي هي فيات باليو موديل 2005، essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم. السيارة في حاله جيده، اوراق صغار، اقتصاديه، صالون نقي، كلشي خالص. l'ABS، CD، MP3، Bluetooth، système navigation، GPS centralisé. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 28,000 درهم اللي هي 2,160,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للمكان اللي كتواجد فيه السيارة، كتواجد في إقليم تازة، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثانية اللي هي بيجو 306 موديل 95، مازوت، 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 1500 درهم. السيارة في حالة جيدة، صالون نقي، assisté، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 28,000 درهم اللي هي 2,160,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للمكان اللي كتواجد فيه السيارة، كتواجد في مدينة سلا، ورقم صاحب السيارة غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثالثة اللي معنا اليوم اللي هي داسيا لوغان موديل 2008، essence، 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 650 درهم، ال kilométrage 470,000. السيارة في حالة جيدة، assisté، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 42,000 درهم اللي هي 4,040,000 ريال، قابلة للنقاش، يعني فيها المفاهمة. وبالنسبة للمكان اللي كتواجد فيه السيارة، كتواجد في مدينة سلا، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخلي لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الرابعة اللي هي كليو كامبوس موديل 2004، essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم. السيارة في حالة جيدة، jamais accident، بنوات باقين جداد، موتور 1.2 صغير، اقتصادية، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD، MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 45,000 درهم اللي هي 4,5 مليون، قابلة للنقاش. وبالنسبة للمكان اللي كتواجد فيه السيارة، كتواجد في مدينة طنجة، ورقم صاحب السيارة غنخلي لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الخامسة اللي معنا اليوم اللي هي كيا بيكانتو موديل 2011، essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage 460,000. السيارة في حالة جيدة، pièces d'origine، jamais accident، صالون نقي، volant assisté، la clim، l'airbag، l'ABS، l'ESP، écran tactile، caméra de recul، système navigation، GPS centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 54,000 درهم اللي هي 5,080,000 ريال، قابلة للنقاش، يعني فيها المفاهمة. وبالنسبة للمكان اللي كتواجد فيه السيارة، كتواجد في مدينة مراكش، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الأخيرة اللي هي داسيا دوكير موديل 2016، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage 420,000. السيارة باقا نقية، اللهم بارك، toutes options، صالون نقي، خمسة د البيبان، موتور مليح، carrosserie نقي، كسيدة والو، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، l'ESP، CD، MP3، Bluetooth، régulateur limiteur de vitesse، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 90,000 درهم اللي هي 9 المليون، قابلة للنقاش، يعني فيها المفاهمة. وبالنسبة للمكان اللي كتواجد فيه السيارة، كتواجد مدينة الدار البيضاء، ورقم صاحب السيارة غنخليه لكم في صندوق الوصف.